خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. الله تبارك وتعالى ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وليس الحفلة المبجل أريد أن ألقي أمامكم بهذه المناسبة السارة المباركة الطيبة انتهازا لهذه الفرصة العظيمة الثمينة الذهبية خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد كيف نحاول رابطة الجديدة. فلا بد لكم أيها الإخوان أن تعرفوا أولا ما هي الردة الجديدة. الردة الجديدة هي الفلسفات الوهمية الاقتصادية والسياسية التي عانى بها كثير من الناس بناء والدراسة وأكثرهم بتقليد وتسليم، وهي العلوم العقلية والنفسية اللاذقية التي تسربت عن طريق الأدب والثقافة والسعادة والسياسة إلى غمار الجماهير حتى أصبحت الشعوب الإسلامية خاضعة ومبلغة مع مواهبها وهي الشك والإلحاد وعدم الثقة بالحقائق الإلهية والغيبية، وهي الأمانيات والعصبيات الجاهلية التي يرمى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم الإنسانية جمعاء والأمة المسلمة كلها وأخرج جميع الناس من وحدتها وعبادها. وإذا ألقيتم نظرة أيها السادة ترون أن طول اللادينية عظم قائم وموجة الجاهلية عاتية طيابة وصيد العلوم العصرية الجادة الغريبة متفرقا، وهي قضية العالم الإسلامي الكبرى ومشكلة الأمة الإسلامية ردة تنتشر وتغزو المجتمع الإسلامي وتحيط الناس في جوانب أربعة: إعادة السواد بالبئس ولا وصفاه وضرناه لا